يا تركي اخذ اوراقنا والجوازات واحجز لنا موعد لفحص الحرارة. لو كان ما به للكورونا علامات نمشي حسب اوامر اهل الوزارة، ونوقع الدكتور طيب سلامات، حط الورق في الدرج وسط الغمرة، تفقد الموتر زيوت وغيارات، عبى خصوصي في اللوافحص عياره، اركب وهيا يا زبون الملمات، تدعس وانا خبرك سواق طاره، وان جيت حد المملكة مد الاثبات، خرج واخر صوب اليسار استداره، 50 كيلو بالعدد والحسابات، ناظر على يسرك شيشة خسارة، ازهم على جوجل دليل المسافات، نبيه يعطينا من العلم شارة، اكتب بجوجل مبرع الثقيلات، ويجاوبك معروف بيته وداره، قل إيه يا جوجل صنيع الخواجات، وجه على بيت السطار والنعارة، اركه على الطبلون يعطيك اشارات، يحدد الدرب الصحيح ومساره، ولا تنشغل في الدردشة والسنابات، خلك على مقيل ضابط خفاره، احذر من اكبر الحفار والمطبات، واحرص على ساهر لا يعطيك اشارة، وان شفت حسكة الوبار في الملفات، لبق يمين الخط ولا يساره، عطها اولوية في عبور المسارات، الاولوية قسمها والصداره، البالعطايا اللي عطاياه جزلات، هي الغنى وراس مال التجارة، تقطع تهاتيها الديار الخليات، من غير لا رخصه ولا باستماره، وقف نصلي لا تفوت الصلوات، قبل المساء يسدل علينا ستارة، باقي على مشوارنا 6 ساعات، مع تساهيل الولي واختياره، وتشوف دار مطوعين الصعيبات، اهل الوفا واهل الكرم والسطاره، تزميك ما تزمي جبال السروات، جنوب غرب من ديار السداره، ما هو بمنطور الحجر والبلكات، لا هو بتخطيط وشوارع ونارات، تطاولوا بالمرجله والبطلات، والمركز الاول خذوها بجداره، الفارقين النادرين البشوات، اهل العلوم الطيبة والنداره، تاريخهم ما هو بيحتاج الاثبات، يكفيك.